ترتيل القصر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بالقرآن के وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نَّصْبِرَ عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها वैसे तो किस्सा यहाँ से पढ़ूंगा, लेकिन इख्फाए शफवी इकलाब वाले कायदे में इस पर तवज्जो दिलाने के लिए फिर पढ़ रहा हूँ थोड़ा सा पीछे से। युखरिज लना मिम्मा तुंबितुल अर्दु मिन बक़लिहा व وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير. बराबर ही क्या, ठीक है। हुआ खैर اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم
الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. توجه करें पढ़ने पर ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم.